زبائن الكرام، وفرنا لكم تشكيلة كلش حلوة من بوردات الخشبية اللي توفرها بهذه الرسومات اللطيفة. سعر القطعة اللي توفرت حاملة أدوات الطعام المنزلية اللي تكون أكريليك، توفرت فقط بهذا اللون. السعر السابق 5000 دينار، السعر الحالي 2000 دينار. جديدنا من داخل مجمع سنتر حي أوروبا معكم قارورة زجاج تكون بهذا ال design. سعر القطعة زبائني الكرام، من عرض الدنيا وفرنا لكم صبغة شعر جدا أصلية وآمنة للشعر أيضا. سعر القطعة 4000 دينار، موجودة الطابق الثاني وعرض الثاني. زبائننا الحلوين، زبائن سنتر حيور، توفر عندنا مزيل مكياج من غارنييه يكون للبشرة الحساسة والمختلطة، وأيضا أكو أنواع ثانية تناسب كل البشرات. زبائننا الحلوين، توفر عندنا شامبو شعر من ماركة غارنييه يكون بزيت الأفوكادو وزبدة الشيا، يغذي الشعر ويرطبه، وسعره فقط 3,500. زبائني الكرام، من عارضة اسينز وفرنا لكم مقشر نتيجته جدا فعالة، ينطق نسبة ترطيب وتفتيح، يزيل الجلد الميت، يجدد الخلايا الميتة. سعر القطعة 3000 دينار، موجود الطابقة الثانية معارضة اسينز. كل ما هو جديد ومميز متوفر يا معارضة اسينز. وفرنا لكم سيروم ليلي خاص للبشرة فقط، نتيجته كلش حلوة، ينطي نبعة ونضارة. سعر القطعة 9000 دينار، موجود الطابقة الثانية معارضة اسينز. توفرت تشكيلة من أملاح القدم، عطرهم جدا فواح، نتيجتهم كلش حلوة. سعر القطعة 3.5 فقط، موجودة الطابقة الثانية معارضة اسم.